السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده يا جماعة لقيت مفاجأة حلوة قوي عند الطيور، بس فرحتني قوي قوي، فقلت لازم اصورها لكم والله، ولازم ايه تفرحوا معايا. طبعا ده البط البلدي اهو. البطتين والذكر، وطبعا اكلهم اهو يا جماعة، سرس على عيش مفتت برضو والمية. وهنا الفراخ هم اتحط لهم اكلهم لوحدهم كده، علف على رز طايب. الرز اللي بيبات عندي بجيب احطه على القلب، بيحبوه قوي يا جماعه، وميه اهي. طبعا بقى يا جماعه ايه، البط الابيض بره اهو، البط البغالي والفرنساوي اهو. انا برضو حاطه له اكله، حاطه له اكله اهو. طبعا لما بياكل بقى ياكل شويه ويريح شويه كده، هو طبيعته كده اهو. الاكل بتاعه زي ما عرفتكم برضو ايه، آه عايش على سيرس، على اي فضلات بقى، اكل بايته اهو. ياكل ويريح ياكل ويريح اهو. آه النهارده المفاجأة يا جماعة حلوة قوي اللي انا لقيتها دي. طبعا انا القش والحاجات دي انا مش بروح عندهم خالص، فايه النهارده بقى بالصدفة كده قاعدة. طبعا عندي فرختين زي ما انتم عارفين اهم. بقى لهم دخلوا على 10 ايام هم بيبيضوش، فانا مستغربة بقى، قلت اكيد ايه مش بيبيضوا، علشان ايه انا غيرت العلف وكده، ومن البادي على الذرة على الدشة غيرتها لسرسة على عيش، طبعا اكيد هيأثر على البيض. فقلت يلا بقى، فوضت امر الله بقى، وقلت مش مشكله، احنا كده كده بنشتريه برضو. المهم بقى يا حبايبي ايه، سكت بقى. طبعا عادي، ما جاش في بالي بقى، قلت اتنين مش مشكله ياكلوا بقى، واكيد بيجددوا العنقود بتاعهم تاني، سكت. المهم الصبح يا جماعه بقى قاعده ايه، ادور كده وافتش اهو، طير اهو، برضو مش لاقيه. بقيت ابص، كان لما كانوا بيبيضوا، لما طلعتهم بره كانوا بيبيضوا هنا، كانوا بيبيضوا ورا الباب ده تحت على الارض كده، او بيبيضوا قدامه هنا، او ايه، آه بيبيضوا ورا الباب ده، بيبيضوا هنا، او بيدخلوا يبيضوا هنا في الحته دي، عادي على الارض كده، مش فارقه معاهم يعني. المهم بقى ايه، قلت الواحد بقى يلا بقى مش مشكلة يا جماعة، وربنا يعوض بقى. ولو هجيب لهم شوية علف تاني، اعمل لهم تضريبة حلوة كده تخليهم يبيضوا تاني العلف، واجيب لهم شوية رز الشعير. قلت هجيب لهم شوية رز الشعير احطهم لهم على بادي كده، وايه عشان يبيضوا بقى ويعملوا عنقود جديد ويبيضوا. المهم بقى يا جماعة سكت بقى، وقعدت وحطيت له الطيور وكده. آه وقاعدة برضو بفحكش وابص، واي حاجة بيضة في الارض ابص لها. آه المهم ببص يا حبايبي، لقيت انا ماشية بقى كده، يلا بقى الواحد يدور يعني، برضو والله مش متعشمة، فقلت يعني ايه الواحد يدور وكده. طبعا القش اهو، البط برضو ايه، آه عامله فرده خالص وكده. المهم قعدت افحكش هنا وهنا وادور وكده. المهم ببص يا حبايبي هنا، والله بالصدفة كده لقيت البيض ده، ما شاء الله. هم بقى لهم 10 ايام ما بضوش، بس والله بصراحة هم 6 بيضات، بس اقسم بالله فرحت جدا بيهم، فرحت جدا بيهم والله، وقلت يا اخيرا ما شاء الله ما شاء الله اهم. 6 بيضات حلوين قوي قوي، هما بقى لهم حوالي 10 ايام مش ما بضوش اهو يا جماعة. انا بفرح بالبيض ده على فكرة قوي اهو، فيهم واحدة مكسورة حتى اهي، كان الريش بتاعهم. بس انا مش عارفة بقى بايضين امتى، ولا عاملين ايه، ولا مش عارفة اصلا. باظ البيض ده باظ ولا ايه، مش عارفة، هنجرب يعني ونشوف. فانا فرحت قوي بيه والله يا جماعة. آه، بسطني قوي وفرحني، حاجة بسيطة بس بتفرح قوي. آه، واتبسطت بيه يعني. لا منظره شكله حلو، انا عندي البيت بشتريه على طول، بس منظره حلو. وبعدين هم فرختين بس يعني، الحمد لله حلوين قوي. بس منظر البيت حلو قوي.
عاجبني يعني ما شاء الله، وفرحت بيه قوي. فقلت والله لازم اعمل لكم برضو فيديو عليه تشوفوه تفرحوا معايا. اهو يا حبايبي الحمد لله. وانا ماشيه بقى باخده. آه على فكره يا جماعه الفراخ الفلاحي السرس والعيش برضو بيأثر عليه. انا عندي بقى رز الشعير من اللي احنا بنخزنوه من السنه للسنه ده. هي لما بتححي كده بتبقى شكلها عليها بيضة اهي، عايزة تبيض كده. هما اتنين اللي على فكرة السرس والعيش بيأثروا على الفراخ، ما مش بيخلوها بتبيض. احسن حاجة للفراخ العلف، الرز الشعير، حتة فول، دي بيخليها بقى ايه تكر بيض. بط ما شاء الله يا جماعة اهو كبر شوية اهو. عايزين نذبح منه بقى. انا كنت وعدتكم ان انا هعمل فيديو على البط اللي بياكل بعضه وبيعض بعضه وبيعور بعضه كده. والله يعني ان شاء الله باذن الله في اي فرصه، بس اما الولاد يقعدوا من المدرسه عشان مش هعرف اصور واشتغل بايد واحده. فلما العيال يقعدوا بقى عشان ابني يصورني وانا بوريكم انا بعمل معاه ايه. لان البط الكبير ده لما يكون بيعض بعضه كده ما ينفعش معاه العلاج البيطري. يعني لما يكون كبير كده على وش دب ما ينفعش معاه العلاج البيطري لان هيأثر طبعا. انا بعمله بقى بوصفة كده، يعني ايه بوصفة تانية خالص غير العلاج. الحاجة الصغيرة هي اللي ينفع معاها العلاج البيطري. برضو انا عندي الفراخ اللي جوه بيعضوا بعض، ما خدتش بالي منهم غير النهارده اهو. برضو ما فيش فايدة. ان شاء الله باذن الله هعمل لكم الفيديو ده، ويا رب يا جماعة الفيديو يكون عجبكم. ولو عجبكم يا حبايبي لايك وشير واشتراك في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.